السلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ نتمنى تكون اموركم كلها على خير وبخير ان شاء الله. هذا اول فيديو ليا ان شاء الله على القناه يوتيوب، يعني هذا اول فيديو ليا ان شاء الله. كنتمنى انه ينال الاعجاب ديالكم، وكنتمنى انكم ان شاء الله تكملوا الفيديو حتى الاخر. ودابا المهم الا عجبتكم شي حاجه ولا ما عجبتكمش، نتمنى انكم تدخلوا عندي الانستغرام ديالي ولا تخليوها ليا في التعاليق. يعني اي حاجه ما عجبتكمش في الفيديو ولا هذه خليوها ليا في التعاليق، ولا ان شاء الله بغيتو نهضر لكم على شي منتج ولا شي برودوي، غنخلي لكم الانستغرام ديالي في صندوق الوصف. نتمنى تدخلوا عندي وتخليو لي الاقتراحات ديالكم والتساؤلات ديالكم، واي حاجه بغيتو تقدروا تخليوها لي في الانستغرام ديالي. اول حاجه غنبداو بها ان شاء الله. بدا اول حاجه نتمنى انكم ديروا لي صابوني وتضغطوا على زر الجرس باش يوصلكم ان شاء الله اي جديد غنحطو في القناه. نبداو على بركه الله. الفيديو ديال اليوم ان شاء الله غادي نهضر لكم على واحد البرودوي اللي هو زوين، ماشي غير زوين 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 زوين، وجربته انا شخصيا وعجبني الصراحه، وقلت غيكون ان شاء الله هو اول فيديو ديالي. هذا المنتج هذا هو عباره عن واحد المنتج اللي هو فرانسيز، يعني لا مارك ديال فرنسا. هو فيه جوج ديال الانواع. النوع الاول كما كتشوفوا، النوع الاول هو عباره على 50 اس بي اف، يعني الحمايه طالعه. اما بالثاني فهو عباره عن اس بي اف 30، واللي كتجي معاه واحد لاتانت اللي زوينه بزاف. انا الصراحه جربت لاتانت بيج وعجبتني وجات مع الوجه ديالي. كما قلت لكم فيه جوج الانواع، كاين واحد فيه 50 اس بي اف وواحد فيه 30 اس بي اف. كما غنقول لكم اللي عجبني في هذا اللابوغاتوار هذا هو لابوغاتوار سميتو لابوغاتوار بياريتس، لا مارك بياريتس كما قلت لكم، لا مارك ديال فرنسا. اللي عجبني في هذا البرودوي هذا هو انه سيرتيفي بيو، يعني شي حاجه اللي طبيعيه، يعني وما كضرش بالبشره نهائيا. هذه هي الحاجه الصراحه اللي عجبتني، انه مصايب غير من الطحالب، يعني شي حاجه اللي زوينه بزاف. كما غادي تشوفوا الفوق كما مكتوب انه بيو، يعني سيرتيفي بيو، يعني شي حاجه اللي زوينه بزاف. وكما كنعرفوا ان المراه في فتره الحمل ديالها كيكون صعيب عليها انها تختار منتج اللي غديرو وما غيضرهاش لا هي شخصيا ولا الجنين ديالها. انا بالنسبه ليا، بالنسبه للمراه الحامل، تنصحها انها تجرب هذا، يعني شي حاجه زوينه بزاف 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 بزاف. واللي عجبني فيه انه يقدر يستعملوه حتى الطفل بدايه من 6 اشهر، يعني المراه تقدر تاخذ ليكرون ديالها وتستعملو هي وتستعملو حتى الطفل ديالها، بلا ما توقع في واحد الحيره انها خاصها تاخذ واحد ليكرون ليها واحد ليكرون للطفل ديالها. تقدر تاخذ ليكرون واحد وتستعملو هو والطفل ديالها، يعني شي حاجه اللي زوينه فيه. الحاجه الاخرى اللي عجبتني فيه انه مقاوم للماء، يعني الناس اللي كيمشيو للبحر ولا كيتعرقوا يعني ما غاديش يتحيد ليهم بواحد السهوله. يعني هذه هي واحد الحاجه زوينه فيه، واخا حنا عارفين ان يعني نقولوا كاع 3 سوايع ماكسيموم خاص تعاود ليكرون. يعني هذه حاجه اللي عجبتني فيه انه مقاوم للماء. الحاجه الاخرى اللي عجبتني فيه هو انه كي نقول لكم، يعني كتحطوا منتج واحد فيه جوج المنتوجات. اول حاجه انه كديري واحد ليكرون للوجه ديالك، يعني مع واحد الحمايه انك كتحمي البشره ديالك. ثاني حاجه
انك كترطبي البشره ديالك. ما تصوروش انه باش ملي كتحطوا هاد ليكرون على البشره ديالكم كيفاش كتحسوا واحد الترطيب اللي عالي عالي عالي، يعني واحد الترطيب اللي رائع جدا، واحد الترطيب اللي زوين وترطيب، ولكن ما كتكونش البشره ديالك لامعه. يعني هذه واحد الحاجه اللي عجبتني فيه بزاف بزاف بزاف، يعني واحد ليكرون شنو نقول لكم، يعني جامع كل شيء زوين. نتمنى انكم الصراحه تجربوا، حيت الا مشيتو تجربتوه غادي تشكروني عليه، يعني صراحه زوين بزاف. مهم وصلنا الاخر ديال الفيديو، ونتمنى ان الفيديو يكون نال الاعجاب ديالكم. وكما قلت لكم الا عندكم شي تساؤلات ولا اقتراحات ما تنساوش تدخلوا عندي الانستغرام ديالي، غنخليه لكم في صندوق الوصف. دخلوا عندي وتخليوا لي جميع التساؤلات ديالكم والاقتراحات، ولا اي برودوي او منتج بغيتو نهضر لكم عليه، خليوا لي غير الميساجات ديالكم في الانستغرام وغنجاوبكم باذن الله. خليتكم على خير، ونلقاكم ان شاء الله بخير وعلى خير في الفيديو الجاي ان شاء الله. السلام عليكم.